رياضيا، أصدر الاتحاد الإنجليزي لكرة القدم تعليمات وإرشادات جديدة في ظل استمرار الأزمة الصحية العالمية لفيروس كورونا سريع الانتشار، تتيح للحكام معاقبة اللاعبين الذين يتعمدون السعال في وجه منافسيهم أو الحكام بالبطاقة الصفراء أو الطرد. وفي ظل القيود الاحترازية والوقائية المطبقة مع استمرار تفشي العدوى، فإنه سيتم تطبيق هذه التعليمات الجديدة على الفور وعلى جميع مستويات اللعبة الشعبية في البلاد.